رانا فقنا العدد نتاع 100,000. رانا البارح سجلنا 110,000 ملقح في ولاية وهران منذ بداية الحملة، معناتها من 2 فبراير. ورانا نطمحوا باش ان شاء الله على اقل تقدير يعني بالفرق اللي عندنا، زايد على هذا بالتجاوب تدريجي نتاع المواطنين. Sachant qu'il y a quand même يعني une demande actuellement، ما كانتش هذيك la demande، ما كانتش.